Numbers الأرقام. السلام عليكم يا أصدقاء. اليوم في هذا الفيديو سوف نتعلم العد من 0 إلى 10 باللغة الإنجليزية. Counting from 0 to 10. Let's get started. هيا لنبدأ. 0 صفر 1 واحد 2 اثنان 3 ثلاثة 4 أربعة 5 خمسة 6 ستة 7 سبعة 8 ثمانية 9 تسعة 10 10. Repeat after me. كرر من بعدي. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. أحسنتم يا أصدقاء. شكراً على المتابعة، ونلتقي في الفيديو المقبل إن شاء الله. إذا أحببت الفيديو اعمل لايك، اشترك واضغط على جرس التنبيهات ليصلك كل جديد. Goodbye. إلى اللقاء.